يا حي يا قيوم أستغفر الله. يا الله يا رحمن، يا الله يا رزاق، لا إله إلا الله. صلى الله على محمد. يا حي يا قيوم أستغفر الله. يا الله يا رحمن، يا الله يا رزاق، لا إله إلا الله. صلى الله على محمد. يا حي يا قيوم أستغفر الله. يا الله يا رحمن، يا الله يا رزاق، لا إله إلا الله. صلى الله على محمد. يا حي يا قيوم أستغفر الله. يا الله يا رحمن، يا الله يا رزاق، لا إله إلا الله. صلى الله على محمد. يا حي يا قيوم أستغفر الله. يا الله يا رحمن، يا الله يا رزاق، لا إله إلا الله. صلى الله على محمد. يا حي يا قيوم أستغفر الله. يا الله يا رحمن، يا الله يا رزاق، لا إله إلا الله. صلى الله على محمد. يا حي يا قيوم أستغفر الله. يا الله يا رحمن، يا الله يا رزاق، لا إله إلا الله. صلى الله على محمد. يا حي يا قيوم أستغفر الله. يا الله يا رحمن، يا الله يا رزاق، لا إله إلا الله. صلى الله على محمد. يا حي يا قيوم أستغفر الله. يا الله يا رحمن، يا الله يا رزاق، لا إله إلا الله. صلى الله على محمد. يا حي يا قيوم أستغفر الله. يا الله يا رحمن، يا الله يا رزاق، لا إله إلا الله. صلى الله على محمد. يا حي يا قيوم أستغفر الله. يا الله يا رحمن،
يا الله يا رزاق لا إله إلا الله صلى الله على محمد يا حي يا قيوم أستغفر الله يا الله يا رحمن يا الله يا رزاق لا إله إلا الله صلى الله على محمد يا حي يا قيوم أستغفر الله يا الله يا رحمن يا الله يا رزاق لا إله إلا الله صلى الله على محمد يا حي يا قيوم أستغفر الله يا الله يا رحمن يا الله يا رزاق لا إله إلا الله صلى الله على محمد يا حي يا قيوم أستغفر الله يا الله يا رحمن يا الله يا رزاق لا إله إلا الله صلى الله على محمد يا حي يا قيوم أستغفر الله يا الله يا رحمن يا الله يا رزاق لا إله إلا الله صلى الله على محمد يا حي يا قيوم أستغفر الله يا الله يا رحمن يا الله يا رزاق لا إله إلا الله صلى الله على محمد يا حي يا قيوم أستغفر الله يا الله يا رحمن يا الله يا رزاق لا إله إلا الله صلى الله على محمد يا حي يا قيوم أستغفر الله يا الله يا رحمن يا الله يا رزاق لا إله إلا الله صلى الله على محمد يا حي يا قيوم أستغفر الله يا الله يا رحمن يا الله يا رزاق لا إله إلا الله صلى الله على محمد يا حي يا قيوم أستغفر الله يا الله يا رحمن يا الله يا رزاق لا إله إلا الله صلى الله على محمد
يا حي يا قيوم أستغفر الله. يا الله يا رحمن. يا الله يا رزاق. لا إله إلا الله. صلى الله على محمد. يا حي يا قيوم أستغفر الله. يا الله يا رحمن. يا الله يا رزاق. لا إله إلا الله. صلى الله على محمد. يا حي يا قيوم أستغفر الله. يا الله يا رحمن. يا الله يا رزاق. لا إله إلا الله. صلى الله على محمد. يا حي يا قيوم أستغفر الله. يا الله يا رحمن. يا الله يا رزاق. لا إله إلا الله. صلى الله على محمد. يا حي يا قيوم أستغفر الله. يا الله يا رحمن. يا الله يا رزاق. لا إله إلا الله. صلى الله على محمد. يا حي يا قيوم أستغفر الله. يا الله يا رحمن. يا الله يا رزاق. لا إله إلا الله. صلى الله على محمد. يا حي يا قيوم أستغفر الله. يا الله يا رحمن. يا الله يا رزاق. لا إله إلا الله. صلى الله على محمد.